وين الشيخ؟ شيخ الله يساعدك، شيخنا انا جايك بعرض، تقبله ما تقبله هاي بقت يمك. خيرك علاوي، جايين بعرض ولا ان سوالفك كلن تعبانة. تعبانات ما تعبانات، هذا الشيء راجع لي. الشيخ انا اريد لي تتنازل عنها. علاوي الشيخه لعبه، يا اللي صار شيخ، اكو حظ وبخت. شنو علاوي، انت صالح لك واحد، صالح لك اثنين، وتريد تصير شيخ. ابو حلاوة، هاي السوالف مال الحظ والبخت وهاي الكلاوات نعوفن على صفحة مليار الطيب. تعوف الشيخه الي وتتنازل عنها قدام الوادم. ولك عبالك تشتري الوادم بفلوسك؟ اطلع برا، اطلع اطلع، ما اريد اشوف خلقتك. مليار وتصير الشيخه الي. انا رايح، رقم عندك، راجع فكرك وخابرني. شوف ويه وين وصلنا، يردون يشترون الشيخه بفلوسهم. يا رب دخيلك، يا رب دخيلك، دقتك. عجب على هاي العالم تطلع بالسيارة وسخة. انا المراية طالعه روحي من يمها. وين اخوي؟ ابو حلاوة. علي الدكتور حذراني، قال هسه تفوت على غرفة العمليات، وانا ما دخلته، اكسجين ما قاعد لا تعرفوا لي يدك هيك، فهمت لو لا؟ ودي بيا مستشفى؟ سالت انا بالمستشفيات ماكو، بس بالخاص، وطلبوا علي 10 ملايين. بعد ظلت يمك وقت ما عندنا. زياد 10 ملايين منين يجي؟ مليار وتصير الشيخه الي، وتصير الشيخه الي. انا راح. ما هو عليه، انا راح اروح ادخلنه، لازم تدبرها وتجي وراي، فهمت لو لا؟ 10 ملايين منين اجيبها زياد؟ 10 ملايين منين اجيب زياد؟ مليار الطيب، تعوف الشيخه الي. ماكو غير، ماكو هذا غير هذا الحل. علاوي كملت السيارة هسه انا مرتاح، لا يدق عليك. ابو حلاوة شو يريد هذا؟ الو علاوي، علاوي العرض اللي قلت لي بيه، جيب فلوسك وتعال. الفلوس جاهزة وجايك تتنازل لي، يلا. والله بيجن اشتري الغالي والرخيص.